هذا واحد الراجل خارج كيلقى الباب ديال جارو محلول، دخل يشوف لقاه ميت. داك الراجل ميت هو وصاحبته. هذاك الراجل كان plombier. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير. معكم امين العبيدي. فما كنتيش مدير متابعه ديرها ودير خلي شي commentaire وشي j'aime ونبداو القصة على بركة الله. واحد الناس في واحد الحي عيطوا للبوليس، قالوا لهم تعالوا راه كاين واحد الخيانة زوجيه هنايا، واحد المراة كتخون راجلها، راجلها كيمشي يخدم عساس ومدخله واحد الراجل كتخونو. جاو البوليس حلوا على ذاك الراجل، قالوا له واش كدير هنايا؟ قال لهم اسيدي انا plombier وبليمارة، ها المتعلم ديالي جاب لي الدوزان. المتعلم ديالو جا قال لهم انا هو المتعلم ديالو. هاد الدوزان الشاف ديال ال plombier قال له راه صونا لي قال لي جيب الدوزان وجيش عندو باش نعطيه الدوزان باش يخدم لهاد المراة، راه جات عندنا الصباح انا مخسر راه واحد الروبيني. مشاو كيقلبوا الروبيني ما لقاو والو، قالوا له اجي انت كتقول روبيني، الروبيني ما مقياس فيه والو. يعني يجيونا للصراحه ويقولوا لنا شنو كاين. هما يعزلوا داك المتعلم ديالو بوحدو، قالوا له اسمع انت باقي صغير ما فيك ما تشيل الحبس، يعني قلنا الصراحة باش تخرج من باب واسع. قال له ما نقول لكم اللي كاين اسيدي، كنت مريح في الدار وعيط لي المعلم ديالي انا plombier معاه، عيط لي قال لي شوف اش تقول اش تقول للبوليس رانا حاصل في واحد الدار، وجيبت فتحت الكراج وجبت الدوزان باش ما يتسماش عليه راه دخل مع مرات الراجل. وما يعيطوا الراجل، عيطوا الراجل جا قال لهم انا راه ما عطيت دخلت شي واحد بلا الاذن ديالي. قال لهم راه كشخوني يا سعادة الشاف، راه شاك فيها كشخوني ديما. وصافي هكذا تبتت عليهم الخيانة الزوجية، خداو سنتين نافذة للواحد، الاخرى طلقات والاخر ما كاش مجوج اصلا. صافي فاش خرجوا بقاو مكينه القصير هو وياها شرابات عند ال plombier ديما. واحد النهار واحد الجار ديال ال plombier كيكون ديما الصداع عند ال plombier، ديما الصداع، ديما جايب ديك خايتي سكرانين ديما. واحد النهار الجار هو يلقى الباب ديال ال plombier مفتوح، كيلقى ال plombier ميت وميت حداه ديك المراة. علم البوليس قال لهم اسيدي راه ديما كنسمع الصداع هنايا، هاد ال plombier ما مخليناش نرتاحو، كان خايب راه لقيتو ميت، راني علمتكم اسيدي. البوليس عيطوا للوالدين ديال ال plombier قالوا له حنا ولدنا ما عندنا حتى شي عداوة، الحمد لله ولدنا الله يعفو عليه كيشرب ما عندنا حتى شي عداوة. عيطوا للوالدين البنت اللي طلقاش من راجلها، قالوا لهم حنا عندنا عداوة مع داك راجلها، راه ديما كان كيتهدد عليها وكيقول لها غنقتلك هاش كاين هاش كاين. مشاو كيستدعوه، عيطوا له قالوا له فين كنتي نهار الفلان فلاني مع 12 ديال الليل؟ قال لهم انا راه كنت خدام عساس، كنعس على واحد الكوارج هنا واحد الطوموبيلات. قالوا له زيد معانا. مشاو للبلاصه فين خدام، سولوا شي موالي القهوة تما، قال لهم راه بصح كان خدام معانا، وراه ديك الوقيته فاش وقعت الجريمة راه كان معانا هنايا، راه يعني راه ما دار والو. هنا شنو وقع بالضبط؟ داك الراجل داك النهار نقولوا نهار الخميس مع 12 ديال الليل خدام في ال service ديالو، ويخلي بلاصتو واحد صحيبو عطاه ال gilet وخلاه بلاصتو واحد صحيبو قال له انا جاي دابا. شاف مراتو القديمة اللي طلقها غادا مع ال plombier، غاديين ضاحكين، تبعهم وخلى داك صاحبو عطاه ال gilet وخلاه في بلاصتو، تبعهم حتى للدار وخلاهم تاسكرو مزيان ونشطو مزيان وندق عليهم. وخرج داك ال plombier، مع خرج مع دق فيه موس، طاح تما في البلاصة، مشى لمراتو طعنها بزاف ديال الطعنات، حيت كان محيلف عليها بزاف، كان كافر عليها، وحطهم حدا ومشى لابابو وغسل ليديه وخلى الاثار ديال لابابو تماك ديال روبيني، وخرج بحالاتو وخلى الباب محلول. هذه القصة ديال اليوم الخوت، الغلط ديالها صافي ما بقيتيش باغاه قوليها له انا ما بقيتش باغاك، ولا من الاول ما تزوجيش بيه، ولد الناس انا ما باغاكش، كله طريق. هادشي اللي كاين، هذا هو الغلط اللي كنديروه الخوت. فلا وصل شي لهنا بارطاجيو اخوتي الفيديو باش نعطيو المزيد، نزيدو كثر من هادشي. كان معكم امين العبيدي، احبكم في الله.